البنات يلاه توصلت بواحد ال pack ديال مسك الطهارة الاصلي الاصيل، غزال، فيه 10 ديال les produits. Le premier produit هو crème jour. Crème jour فيها زيت اللوز وزبده الشيا والزعفران وزيت ارغان و la vitamine E. عرفتي واحد الترطيب ما نقول لكش رائع، ويقدر يتستعمل حتى base de maquillage، كيدير واحد الاشراقه في الوجه، شي حاجة exceptionnelle. ال produit الثاني هو lait corporel، داك الحليب ديال الجسم كيرطب، كيخلي واحد الريحة فنه، مصايب من زيت ارغان وزيت اللوز. ال produit الثالث gel intime، كيطهر وينقي ويلطف هذيك المناطق الحساسة ويخلي فيها واحد الرويحه. وواحد ال produit البنات خطير خطير خطير، هو crème éclaircissante ديال المناطق الحساسه، فيه زيت ارغان و l'aloe vera وال vitamine E، كيقشر الجلدة الميتة وكيحفز نمو الخلايا الجديدة وكيفتح بشكل طبيعي. ال produit الخامس سبراي ديال le corps، رويحه ديال مسك الطهارة فنه، اللي شمها فيه كيحماق عليه. ال produit السادس هو blush ديال les lèvres وديال الحنيكات، كيخليهم حميمرين غزالين مده طويلة، وكيصلح لجميع انواع البشرة الفاتحة ولا السمراء. فيه العطار الفاسي، فيه ماء الورد، الفريز، وفيه la vitamine E. وزيد على هاد الشيء كامل كاينين 3 ديال روح العطور، كاين عطر ديال أميرة العرب، وعطر ديال يارا، وعطر ديال مسك الرمان بدون كحول، ريحة تنسيك في ريحة غزالي. واخر حاجة هو صابون ديال الجليسيرين الرطيب فن اللي ليدات كيخليهم رطبين بزبدة الشيا وزيت ارغان. وفوق هادشي كامل عاد عندك واحد ال porte-clés من الخشب والجلد cadeau.